السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسن وقناة فتح حسن. ليلة سعيدة. عفوا، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرة الأحوال؟ ياك نتوما بخير؟ كلشي مزيان؟ أتمنى أن يكون الجميع بخير وعلى خير، وكنشكر كاع أخوات والإخوان اللي كيشجعونا ويدعمونا ويدعموا القناة. كنقول لكم شكرا بزاف، وكنشكر الاخوان اللي تزادوا معنا جداد في القناه اليوم. كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فتح حسن تيرف. الحمد لله، اليوم عاوتاني ما خيبناش الله. كان نهار زوين، كانت سيليكسيون زوينه، كلشي كان في المستوى. الحمد لله، كلشي الاخوان استفدوا اللي معنا، الا واحد الصديق ديالي فاس ما استفدش، لان لعبنا له قصير، واللعب قصير كتعرف كيفاش داير. مشينا على حساب المسائل ديالو هوايا، مي سي دوماج. كنقولو نعوضو لك ان شاء الله. اخواني، نشوفو داكشي ديال البارح وعاد نبداو التحليل ديالنا. لابواط نوار عطات النف. لا سيليكسيون ديالنا بديناها بالسات والان والويت. هالكنز عندنا كات تروا النف لو دو، سيتادير اللي عرف يقاد الامور ديالو بحال اللي درنا حنايا وبحال اللعب اللي عطينا الاخوان ديالنا. الحمد لله، داز النهار مزيان، داز كلشي بخير، لان الديزوردر دار 7500 درهم ديال الكينتي. بونيس كات الاول بالجوج دار 253 درهم. بونيس كات الثاني بالطروا دار 116 درهم. بونيس طروا دار 92 درهم. تيرسي اون اوردر دار 2331 درهم، والتيرسي اون ديزوردر دار 466 درهم. سيتادير كانت الامور مزيانه، كان كلشي بخير الحمد لله، وهذا من فضل الله وفضل التشجيعات والدعم ديالكم لاخوكم فتح حسن والقناه ديال فتح حسن تيرف. كنتمناو ان الله سبحانه وتعالى ما يحشمناش معكم، ونكونوا دائما عند حسن ظنكم في المستوى المطلوب او المنشود. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لو كينتي ديالنا اللي غادي يكون في نانت. هاد الكينتي ديال لو 9 6 2020 ريونيون 1 كورس 5 هانديكاب ديفيزي بلا كلاس 2 3100 غازون كورد اغوش 14 بارطون. الديبار غادي يكون مع الوحده قل قسمين ان شاء الله بالتوقيت ديالنا ديال المغرب. غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا ديال الكورسه اللي غادي يكون كالاتي. وغادي نبداو بالرقم جوج. هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل يعني معقول على العموم، كيدير الكورسات ديالو تقريبا كاملين. ديبيت في هاد لا ديستونس هادي، عنده اون بون فالور، شويه شارجي في لو بوا ديال الجوك عنده فيه بليس 3.5 كيلو.
يعني 3 كيلو ونص. عنده ان بون بيلوت. الى تحمل شويه ديك 3 كيلو ونص il va faire l'arrivée. دونك غنحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون دون لي تروا، اما في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هذه فميلة باقا صغيرة، عندها 4 سنوات. معمرها دارت نانت التيران هذا، يعني اني دات في نانت ولا حتى في لا ديستانس. اول مره غادا دير ان هونديكاب، يعني كدير غير لي كورس صغارين. بدات معطله، يعني بدات حتى 5 في شهر 11 2019. ما عندهاش بزاف ديال لي كورس في لي جامب ديالها. عندها لا فالور و البوا اللي عاطينها سيبورطابل بالنسبه لداكشي ديالها هي. لونطرينور ديالها كونفيون، عندها ان بون جوك. اتونسيون هاد الكات هادي راه غتلعب لوتو بور لوتو. انا كنت غادي نحطها بارمي لي سيربريز، مي قررنا باش غادي ندخلوها لا سيليكسيون ان شاء الله، ونتمناو انها تكون دون لي 5. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. حتى هي هادي نانا فاميلا، عندها 7 سنين، ريغوليير معقوله. اول مره غدير نانت، ولكن بالنسبه لي لونغ ديستانس كتكون مزيانه، دايره لي لونغ ديستانس دايره فيهم مزيان. لا كورس دو رونطري ديالها كانت لو 12/5/2020، جات فيها 12 مي في 2500. دونك راها موجوده، عندها اون بون فالور هانديكاب، شويه شارجي بالنسبه لو بوا ديال الجوك، مي هذا ما يمنعش على اساس انها غدير دي بروغري وتكون في لاريفي ان شاء الله. دونك غنحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ديريكتومون لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا هونغر، عنده 8 ديال السنوات، يعني لا ميوزيك ديالو ماشي ستابل، طالعه هابطه. اول مره غادي يدير نانت، هاد التيران هذا نانت، مي ديجا ريوسي في لا ديستانس في دي زوتر بوديوم. باش زوين هاد 6 كيدير الصابل و الغازون، عنده اون بون فالور اي ان بون بوا، دونك بور اون بيل سوربريز. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هاد 7 فميلة عندها 7 ديال السنوات. اول مره غادا دير نانت، مي ماشي لا ديستانس ديجا دايرها. عندها اون بون فالور، عندها تاهي ان بون بوا دو جوك، دونك il peut faire l'arrivée، وغادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 10. هذه فيميلا نانا نتوى، عندها 5 ديال السنوات، ريغوليير. ديبيت انانت، اول مره غادا دير هاد التيران هذا، واول مره غدير 3100 لانها في لاكارير ديالها دارت كورسه وحده فيها 3000 والشي الاخر كلشي قصير. وهاد 3000 اللي دارت
دارتها لو 18/5/2020. كانت عندها اون رونطري و تبلاصات فيها، عندها اون بون فالور هانديكاب و عندها ان بون بوا. دونك هادي غادا تكون اوتسايدر زوين ان شاء الله، اللي غيقدر يدير شي حاجة في الكورسة ويخلص، خصوصا اذا جا في التيرسي. دونك غنحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا. هذا الرقم 10. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل يعني على العموم معقول. دار هاد التيران هذا 2 مرات 2400 1 sur 2، ولكن في 2400 مرة واحدة جابها وحدة لا. ولكن كيدير لي لونغ ديستانس ناقص نص كيلو سير ليشيل دي فالور، نقصها للهانديكابور. جا اون با دو طابلو. اتونسيون راه بور اون سيربريز. دونك باش بلا ما نزيدو نطولو في التحليل وهذا، غادي نلقاو عاوتاني كالعادة دي شوفو اللي غادي يكونوا عندنا في لا سيليكسيون ديالنا، بحال الكنز ديال البارح، بحال دو، بحال التروا. ولكن التروا هضرنا لكم عليه، قلنا لكم راه غادي يدير شي سيربريز وفعلا راه دارها. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا. غير واحد النقطة قبل ما ندوزو لا سيليكسيون، بالنسبة لي نيميرو ديال لابواط نوار ما غاديش نعطيوهم لكم اليوم، حتى الغدين ان شاء الله نعطيوهم لكم مع شي ديرنيير مينوت عاوتاني بحال اليوم. راكم شفتوا لا ديرنيير مينوت ديال اليوم، كنا عطينا في لا ديرنيير مينوت عطينا 7 شوفال اكومبانيون، كنا عطينا 5، وفي السيبليمون عطيناكم 3 و 4 جاو بجوج بهم وبجوج طويكرات، وتبارك الله علينا وبرافو لينا. نشجعوا راسنا براسنا باش ما نملوش. دونك برافو ليكيب ديال قناة فاتحة سانتيرف، زعما الصراحة كنشكرهم من هذا المنبر وكنقول لهم تبارك الله عليكم، لانهم هما بحالهم بحالي، زعما الصراحة كيبغيو الخير لي باريور. باش نكونوا واضحين، عندهم نفس المبدأ اللي عندي، ما غنخلصوكمش من جيبنا، الله يجيب لكم التيسير. دونك غادي نرجعو ان شاء الله. غادي بالنسبه لابواط نوار غادي نخليوها حتى الغدا ان شاء الله قبل الكورسه، وهي ولا ديرنيير مينيت عاوتاني. ولا كانت شي مفاجاه اخرى بحال اليوم كما قلنا لكم، اليوم راه غادي يكون ان سويفي، وقلنا لكم ملي طاح فيه راه غادي يتخلص. السويفي جات 2 3 4 دوماج. وكنتمنى خوتي من المشاهدين والمتتبعين ديال القناة انهم يكونوا استافدوا اليوم عن الطريق ديالنا، والله كنتمنى، يعني غنكون فرحان الى استافدوا. دونك غادي ندوزو ان شاء الله الكينتاي ديال لو 9/6/20 اللي غادي يكون في نانت. لا سيليكسيون ديال قناة فاتحة سانتيرف ديال هاد لو كينتاي غادا تكون هي 2 5 7 4 3. هذاك الطروا كانت عندنا في بلاصتو 11، رديناها طروا لان خرجنا 11 هو شتي ضربنا عليه عاوتاني خرجناه. اعيد، لا سيليكسيون ديالنا هي 2 5 7 4 3 13 6 10. اعيد، لا سيليكسيون ديال قناة فاتحة سانتيرف هي 2 5 7 4 3 13 6 و10. أعيد، 2 5
7 4 3 13 6 و10. إلا رديتو البال هنايا غتلقاو لو 13 ما عطيناهش ليكم في التحليل، ولكن احنا دخلنا عليكم في لا سيليكسيون. نتمناو انه يدير بحال داكشي اللي دار الكنز اليوم ويكون دون لي 5. بالنسبه للمفاجاه ديال القناه، عندنا دو شوفو اليوم هما ال11 و ال14. ال11 هضرنا لكم عليه في التحليل، مي ال14 ما هضرناش عليكم عليه، لان هذا ال14 هذا الا طاحت الشتا وتقال التيران راه يقدر يكون في لاريفي. بقى التيران سوبل ولا بون سوبل ولا راه ما غاديش يكون. طاحت شويه الشتا وتقال شويه التيران، عرفوا ال14 غادي يكون في لاريفي. دونك بنادم كما كيقولوا هما يراقب لا ميطيو ولا يشوف التيران كيفاش غادي يكون بطريقته. خوتي خواتاتي، الله يجازيكم بخير. ما كنطلبوا منكم والو الا الدعم، لي لايك ولا ديفيزيون لي فيديو ديالنا الاخوان ديالكم والاصدقاء يشوفوهم ويتعرفوا علينا، وهما بالدور ديالهم يديروا لنا لا ديفيزيون. لاول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنشكر كاع الناس خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن اللي كيدعمونا ويشجعونا، والناس اللي كتوضع فينا الثقه وكتزيد. المشاركين الجداد كنقول لكم مرحبا بكم. قناه راه قناتكم، قناه الاصدقاء، مرحبا بكم وسط خوتكم. Comme je remercie les parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos. دونك تبارك الله عليكم خوتي. الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ومن لا سيليكسيون. الى اللقاء غدا ان شاء الله في فيديو باش نعطيكم لا بوط نوار وشي ديرنيير مينوت، او اذا كانت شي مفاجاه بحال اليوم. دعواتكم لخوكم فتحي حسن، والله يوفق. وعرفوا كيفاش تلعبوا وتصنتوا التحليل مزيان. ديما كنقولها لكم، وخرجوا ان باز، والله يجيب لكم التيسير، والله يوفق والله يجيبها سمينه. والسلام عليكم ورحمه الله.